شحال عندك انت؟ شحال عندك؟ اصبر. والغلقه. تغلقت، صباح الخير. احسب يدك، احسب. أي. احسب. احسب يدك. شحال رانا؟ وين كنت؟ كنت نعيط لك شحال عندك؟ يا خو سر لي يا خو. انت وين راك يا خو؟ سبحان الله. احسب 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 يدك. شحال كنتو؟ 15 قبح، 15، 35، 40، 40، 49، 51، صافي واحد مليح. هادي عندكم 15 مليحة. ملاح. يا خويا ركز معايا، ركز معايا شوية. حنا عندنا 5 مليح، 5 قبيح، وهما شحال؟ 15. ماكش معايا كاع، على بالك اليوم والله ما راك معايا. اسمع، التلفزيون هذه جديدة؟ اه لا لا، occasion. ما تقولش Coupe d'Afrique يا خويا. اسمع، هو دوك يقول لك خاطيني بالون، خاطيني Coupe d'Afrique، يا كاع العام هو يدور هنا، بصح كي تلحق cotisation الريحة تاعو ما تشوفهاش. شحال تهضر يا خو؟ شحال شريتوها؟ ما ديرش عليه، ما تسمعلوش هذا. اسمع، كاينه chaîne hi-fi شابه، انا حابين نشروها. شاني في من الكبار هذوك؟ اش دير بيها؟ عندك ال poste؟ يا اخي خسرت ال poste. كل شيء يخسر. ماشي طيب، دخان كل دقيقة كارو كارو. هذا paquet ديالي، شري دخانك يا خويا، بزاف سبحان الله. خليه يتكيف، شبيك خي مسمار يا اخي، هذا صاحبك. شنو يتكيف؟ شوف كيفاش هو يشوف فيا، même pas صحة ما قالهاش. شوف شوف شوف. والله ما تحشم انت، على بالك زعما انت في ميزك لو كان جا عنده يقصدك في الدخان تاعك هذا. هو راه يخبي في الدراهم مليح مليح باش يتزوج، وحنايا نجو نصرفوا عليه لهنايا بالصرف تاعنا رقيق مليحة bien. هاك شومبيط. نديه نحتاجو. مليح عليك، واش درت؟ يا مختار، يا مختار، اروح يا اخو. يا مختار. واش اش كاين؟ بابا. شبيك؟ سرقني. اصبر انا اصبر. شبيك هبلت؟ علاش ضربته؟ بالك خاطئ. دخلش روحك، دخلش روحك. سرق رجال. يلا يلا يلا. يا رب. ردي بالك. واش؟ شنو هذا؟ فين الخطا فوندام هذايا؟ ما كاش بلاصة. واقيلا نروح نعيط له. تعيط له يجي نروح انا. دراهمو خير من وجهه. كيما تحب.